بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتينا سبعا من المثاني والقرآن لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك.
واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو سبعا من المثاني والقرآن العظيم. صلوا على سيدنا النبي. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية صفح الجميل. فاصفح الصفح الجميل. فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليه ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين لا وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين
كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألن كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر فاصدع بما فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين كما فاصدع بما تؤمر فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين
إنك فيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله فسوف يعلمون. فاصدع بما تؤمر، فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنك فيناك المستهزئين الذين يجعلون مع ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون فاصدع بما تؤمر فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. الذين يجعلون
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك فسبح بحمد ربك وكن من
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين وأتى أمر الله فلا سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أنا خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من فإذا هو خصيم مبين خلق السماء خلق السماوات والأرض بالحق
الحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ولكم فيها جمال ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون ولكم فيها جمال وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف صدق الله العظيم.